سلام سلام حبوباتي، وصفة جديدة لحم mariné في ال four على طريقتي. نبداو بسم الله. جبنا اللحم هبرة حمراء كما نعيطولها حنا، نقصوها عشوائيا بالطريقة هذه، هكا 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 عشوائيا وين جات جات. هاد اللحم الهبرة راهو تاع البرازيل، متوفر حاليا في الجزائر ب120,000، يعني في متناول الجميع، يعني كل اللي يسخف يقدر يشريه ويدير وش يبغاه هو، يعني في متناولنا، يعني نجمو نشريوه. راح نديرو les ingrédients للوصفة هذه بالمقادير التالية. نبداو les ingrédients. عندنا كركم، عندنا فلفل احمر عكري، عندنا سنينة توم، عندنا jambon غنمي، وعندنا الكليل الجبل اللي يطلق بنا في اللحم الاحمر روعه هايل، وعندنا الفلفل الكحل، وعندنا الملح اللي هو الربح، وعندنا موتارد، وما ننساوش الزيت زيتونه اللي راح نحطوه هنايا نخلطو مع les ingrédients تاع اللحم. نبداو على بركة الله. نصبو طرف زيت زيتونه هكا هكا، ومن بعد نحلو الموتارد ونجبدو زوج ملاعق موتارد، وحده زوج، ونلحقو les épices الجافه، هادو توابل الجافه. عندنا الكركم، الفلفل العكري، الملح، الفلفل الكحل، الكليل تاع الجبل اللي قلنا اللي مليح مليح السوا للحم الحمراء، يطلق فيها بنة هايلة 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 يا البنات. خلط جميع هاد التوابل مع بعضهم بالزيت زيتونة. وقبل ما نحط الثوم هذه راني نسيت واحد المكون اللي هو jambon، حتى هو مكون يسمى توابل من توابل الجافة. نحلوه ونحطه مع التوابل الجافة هكا هكا البنات، ها voilà. نخلطهم مليح مليح. شوفوا كيفاش نتحصل على خليط ولا نتحصل على marinage هايل هايل. شوفوا وش ثقيل وش عاصد وش باهي. وهنا بعد ما تبلتو 3 سوايع وهو مرقد في هذوك في ال marinage تاعو، جبتو حطيت له في plat، دهنتو بالزبده، حطيته في ال four، شعلت عليه من الفوق ومن التحت على 180 درجه، ومن بعد نحيته. شوفوا كيفاش خرج يا البنات، شوفوا شوفوا شو شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا ربي. نتمنى تعاودوا هاد ال plat وتديروه بربي ان شاء الله يصلح لكم. دوك تشوفوا la sauce تاعو زيماه بعد ما زدت له طريف مع على الاخر هكا، باش زادت لي la sauce هذيك باش نبزحها على la purée ونحطها على اللحم هكا. شوفوا كيفاش تشهي البنات. ودرك تشوفوا النتيجة ان شاء الله في ال plat مع la purée اللي درتها. لا حبيتو ندير لكم la purée كيما تاعي، نعطيكم الوصفة، والمايونيز اللي درتها المرة اللي فاتت. وسلام سلام، ديروا لي abonner، j'aime، نحبكم نحبكم البنات. Au plaisir ان شاء الله يا البنات.